بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على لبيك يا أشرف حسين، خلق محمد وآل بيت محمد الطيبين الطاهرين. أحييكم، يلا يلا، حياكم الله أحبتي مشاهدين ومتابعين قناة النهروان، وعظم الله لنا ولكم الأجر بذكرى شهادة أبي الأحرار الإمام الحسين. ونحن مستمرين بهذه التغطية الحية المباشرة، وتحديدا من منطقة الون بقرب حسينية زوار أهل البيت عليهم السلام، مع الحاج أبو مهدي. سلام عليكم حاج. وعليكم السلام. عظم الله أجورنا وأجورك إن شاء الله. إنه ولك الأجر إن شاء الله. قدم لي تعزيتك بهذه المناسبة. نعزي الأمة الإسلامية ومراجعنا العظام والحجة الإمام المهدي عليه السلام بهذه المصيبة الفاجعة، مصيبة الإمام الحسين والزهراء وأخوها أبو الفضل العباس وجميع الأمة الإسلامية. أحسنتم، بارك رحمة الله. الله على والديك. اليوم سولف لي شو وقت بدت الخدمة الفعلية لاستقبال الزائرين؟ بالنسبة لنا إحنا، أحكي على نفسي، إحنا بدينا بالخدمة من 1 صفر، من 1 صفر. أما الخدمة الفعلية بدت عندنا يوم 12 صفر. نعم. شو تشوف الزيارة هاي السنة مثل العام المقبل اللي مضى؟ تختلف. تختلف. هاي الزيارة ثقيلة، كلش ثقيلة. ليش؟ لأن إحنا مواصلين من 1 صفر ونشوف الزائرين ونشوف المشاية، ورغم حرارة الجو، رغم حرارة الجو الناس تمشي وما كاظها، لا كاظها حر ولا كاظها تعب نهائيا أبد. زيارة ثقيلة، كلش ثقيلة، والحمد لله والشكر. طيب، أنا هسه رغم هاي الأجواء الحارة لكن الزائرين ما تخلوا عن هاي الزيارة، بدوا يمشون؟ لا لا لا، ماكو تخلي نهائيا، عزمهم قوي وناس جايين بقلب نظيف ولعفان، وما يكض لا يكض حر ولا يكض شيء. طيب، أيضا الخدمة نفس الأسرة نعم، ونفس الخدمة نفس المنهج. احنا عندنا جدول نبدأ من 4 الصبح يمكن للثنتين بالليل، واحنا مستمرين بالخدمة. جدول عندنا مستمر. موفقين. هسه رحمة أنتم الله. نداءكم. إيه. أصحاب هذه الحسينية المباركة. نعم. نداءكم بلبيك يا حسين. لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين. بس احنا عندنا عتب على، اللهم صل على محمد وآل محمد، عندنا عتب على حكومتنا. هاي الأجواء وهاي السيارة الثقيلة، وللأسف الشديد كهرباء ماكو. ليش؟ تنقطع. أول بارحة انقطعت 9 ساعات، 9 ساعات أكبر محولة ما تقاوم. زين ليش؟ المفروض هسه هن 7 أيام، ما نقول 10 أيام، 7 أيام أوفر كهرباء للزائرين وجو حار، وهذا الزائر بالليل يمشي، بالنهار البعض بيهم ينام، هذا من ينام يريد تبريد. زين إذا كهرباء ماكو ليش؟ للأسف الشديد. وإحنا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقهم ويوفق بلدنا الكريم ويوفقكم جميعا والقائمين على هاي القناة بحق محمد وآل محمد. اللهم صل على وآله. نعم، إذن احنا مستمرين بهذه التغطية، فكونوا معي، وراح نجول أيضا بالموكب لاستعدادهم لاستقبال الزائرين. كونوا معي يا الله. عظم الله أجوركم إن شاء الله.